جزار مغدي بالعش. لا، كاين هذا السيد. انت هاد الهضرة اللي كتقول لي دائما. شكون حسن قريص؟ لا والو، عاوتاني زيد. عندي واحد التحدي ساهل، الا ربحتيني فيه نعطيك 500 درهم. 500 درهم؟ 500 درهم. غتبقى في كلمتك هاد المرة؟ غنبقى في كلمتي هاد المرة. يلا وريني. ولكن الا خسرتي غتخلصي عليا العشاء. واخا، يلا. صافي. ها انت غنعطيك، نبين لك واحد التصاور مصنوعين بالذكاء الاصطناعي. واخا. وكل تصويره كتمثل واحد المثل مغربي. وانت خصك تعرفي ديك المثل شنو هو. واخا، هادي ساهله، يلا. صافي. يلا نوريك، على الاقل خصك تعرفي 5. امثال مغربية انا مولاتهم. يلا زيد. يلا سير. الاولى. شنو زعما هادي؟ عندك 6 ثواني. ما عرفتهاش صراحة. هادي. جزار مغدي بالعش. لا. جزار مغدي باللفت، معشي باللفت. جزار معشي باللفت. من حمارة طيارة. هادي. حمار الليل، ملي كيضربك حمار الليل، ملي كيضربك حمار الليل. هادي. قريص النحل. العسل. يلا. قريص النحل. شنو هي هاد القصة؟ شي حاجة قريص النحل. شكون اللي العسل؟ شكون حسن قريص لا النحل؟ والو، عاوتاني زيد. ولو طارت نعجة. لا، هذه نعجة، هذه ولا شنو؟ طارت نعجة واقيلا، ما يلا، عرفتش. ماشي مشكل، يلا زيد. كنوكيو. لا، آخر وحدة، هذه الهضرة ديما كنقولها لك. ديها في راسك. لا، لا. ديما كتقولي تنعديها في راسك. لا. كل واحد ديها في سوق راسو. لا، شنو كيدير هذا السيد؟ انت هاد الهضرة اللي كتقول لي دائما. دخلتي لي في راسي. صافي، هذا الوقت صافي، ما عندك. يلا، آخر وحدة، آخر وحدة. شداك القراص مشت له راسو. ما عندي ما يساعد، صافي. جاتك 500 درهم. صافي، عرفتهم؟ صافي، بالصحة والراحة، وفوقاش 500 عطيتيها درهم. لي؟ دابا، أنا دابا نمشي نجيبها. يلا صافي، يلا، دابا، دابا. تسنى هنا، أنا راجع. واخا، يلا.